صباح الفل، صباح الياسمين، صباح الجمال على الناس الحلوة الجميلة اللي بتشجعني دايما. جالي 3 أسئلة يا جماعة بخصوص الساحل الشمالي. أول سؤال: يا شيمو، البحر من كام لكام بيفتح في الساحل الشمالي في قرية الأحلام؟ بيفتح يا جماعة من 7 الصبح لحد 7 بالليل، تمام. وبالنسبة للبسين، تاني سؤال بالنسبة للبسين يا جماعة بيفتح من الساعة 9 صباحا لحد 6 مساء. السؤال الثالث كانوا قايلين لي برضو الدخول بكام في البسين. الدخول يا جماعة ب5 جنيه للصغيرين من عمر 4 سنين لحد عمر 8 سنين، وأما بالنسبة للكبار 10 جنيه. تمام. البسين يا جماعة 2، في بسين صغير وفي بسين الكبير. البسين الصغير لازم تكوني موجودة طبعا مع طفلك عشان لا قدر الله لو في حاجة، والبسين الكبير حلو هتستمتعي بيه جدا.